المخارج الرئيسة للحروف العربية: الجوف، الحلق، اللسان، الشفتان، الخيشوم. الجوف وهو خلاء الحلق والفم، يخرج منه حروف المد الثلاثة: الألف الساكنة المفتوح ما قبلها، الواو الساكنة المضموم ما قبلها، الياء الساكنة المكسور ما قبلها. لا لا وبنينا وبنينا وجنات وجنات بسم الله الرحمن الرحيم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا